خفيفة قبل ما نخرج. خارجه عندي شي غرض مهم جدا جدا، وبغيت ضروري نطلع عليكم ونهضر معاكم. نبغيكم دائما تكونوا متفائلين بحالي، les fans ديالي كلكم تكونوا متفائلين بحالي، تكونوا فرحانين بحالي دائما. حتى شي حاجة ما تخسر الفرحة ديالكم، ودائما تكونوا واثقين من نفسكم، هذه هي اهم حاجه. على ذكر الثقة في النفس، نبغي نرجع لكم حاجه. قلت لكم انا خارجه، donc خارجه، donc هذه 4 يمكن او ما عرفتش شحال عندي في الساعه، 3:30، donc باقي ميشا. بزاف الناس دخلوا عليا la page: دنيا، انت تديري les soins de visage في les spas، في هذا، علاش تحتاجي حتى الكريمات؟ البنات، les soins de visage ما تيداروش كل نهار، تيداروا مرة في شحال، يعني مرة في الشهر ولا voilà، ما كيداروش كل نهار. mais من غير soin de visage خاصكم دائما، راه la peau، سواء البشرة او الشعر، راه بحال الوريده، الا ما سقيتوهاش كل نهار راه كتدبال، حتى وجهنا تيولي كيبان الكآبة والمرض والصفر. donc دائما نحافظوا عليه. الشعر الى طاح هذيك مصيبة اخرى، الشعر هو نصف جمال المراه. donc voilà، البنات كاملين اللي تواصلوا معايا وقالوا لي دنيا تديري les soins، كنقول لكم البنات، soin de visage الى غير ذلك، هذاك راه ما تي يعني زوين انك تنقي la peau ديالك كاملة من الداخل، من الاعماق، ولكن دوك المسام اللي تبقاو محلولين وداكشي تنديرو فيهم الكريمات، les vitamines، باش البشرة ديالنا تتغدى. خاصها تتغدى باش تقوى. باش تقوى انا تنصحكم بهاد la gamme ديال تاليا الغزالة بزاف بزاف. La gamme، يعني هاد الكريم اللي تيفتح البشره، تفتيح البشره، وكذلك منه حماية للبشره من اشعه الشمس، فيه حتى écran total، زائد انه تعطي bonne mine وتيفتح البشرة وما تيخليش اشعه الشمس تاثر على la peau وتولي فيها تجاعيد. donc كيحمي من التجاعيد، كيحمي البشرة من بزاف ديال الحوايج، وكذلك كيعطي كتولي bonne mine وكتولي اشراقه في البشرة وتفتيح للبشره وتيجبد البشره. la gamme تاليا تنقول لكم برافو عليكم، top. وبما انني خارجه غندير كريم النهار للتفتيح واللي يقي من اشعه الشمس، فيه écran total. البنات، soin de visage راه ما كافيش، ضروري تهتموا بالبشره ديالكم كل نهار. هذا كيدار حتى في les cernes، ها نتوما كيدار حتى في les cernes، voilà. ما تيدار ما حتى شي حاجه، bio، مديور في laboratoire عالمية مصادق عليه، OK. زائد التركيب اللي فيه، اللي في la gamme تاليا، راه كاينه في واحد les crèmes اللي عالميا وغاليين كتشريوهم بزباله. alors البنات، غسلت وجهي ملي فقت، عاد فقت دابا شوية وخارجه. قلت قبل ما نخرج ضروري انني ننصحكم بالكريم النهار ديال تاليا اللي فيه، حيت خارجه الاشعة الشمس، donc فيه l'écran وغزال تيفتح البشره، ما تنستغناش عليه. غسلت la peau ديالي ودرتو حيت خاصو يكون على بشره نقيه. وبالمناسبة نهضر لكم على كريم تفتيح ديال الليل. هاد الكريم ما تنستغناش عليه. في الليل تغسلي عاوتاني la peau ديالك، البشرة ديالك، بالغسول اللي كتستعمليه دائما، وكديري كريم تفتيح ديال الليل، تفتح البشره، تيحيد منها داك اللون الداكن، الكحوليه، تحيد منها التصبغات، الاثر ديال الحبوب، اي كحوليه في la peau، كلف الى غير ذلك. كتصبحي هكا كديري baby face غزال، كيفتح البشره، كيعطيها اشراقه وتيجبدها، كتولي baby face. برافو عليكم على هاد la gamme الواعره ديال تاليا. بالمناسبة راه حلو لا توصيل، يعني توصيل gratuit، يعني الشحن باش يوصلكم هادشي، livraison gratuite، واسعار ديالو اكثر من رائعه. دابا كاين discount 50%. Les fans ديالي كاملين متابعين، لا توصيل، يعني توصيل gratuit، يعني الشحن باش يوصلكم هادشي، livraison gratuite، واسعار ديالو اكثر من رائعه. دابا كاين discount 50%. Les fans ديالي كاملين متابعين ديالي، غندخلوا للموقع غادي تشوفوا الاثمنه الاكثر من رائعه، شحال كانوا شحال ولا، والعرض راه محدود، ما يبقاش بزاف. ودابا حتى الناس اللي عايشين برا راه حلوا لكم باش بامكانكم انكم تستلموا la gamme ديال تاليا حتى نتوما توصلكم خارج.